الراجل اللي عمل الدروب بوكس ما كانش بيفكر في الملايين، كان كل همه ان يحل مشكله مضايقاه ومضايقه غيره. اسمع يا ابني، كل براند ناجح كان وراه مشكله مضايقه صاحبه ولقى لها حل فطلع مشروع. يعني مثلا دروب بوكس اللي بنخزن عليه الملفات، صاحب الفكره كان بينسى الهارد بتاعه وهو رايح الاجتماعات وما بيعرفش يوصل لحاجته. ساعتها عمل حل يخليه يفتح ملفاته من اي مكان. الموضوع مش فكره عشوائيه جات لك وانت بتاخد دش، لا يا واد، ده حاجه انت عايشها كل يوم. طب تعمل ايه؟ اول حاجه ما تجريش ورا الترند، ركز على مشكله بتقابلك انت واللي حواليك. تاني حاجه اسمع من الناس اللي عندهم نفس المشكله وخد خبرتهم. تالت حاجه ما تستعجلش، اعمل نسخة بسيطة تحل المشكلة دلوقتي وبعد كده طور. رابع حاجة اتأكد ان الناس مستعدة تدفع، ولو دفعوا يبقى انت ماشي صح. خامس حاجة شاركهم الرحلة ووريهم قبل وبعد. سادس حاجة ما تستعجلش على العملاء، ساعد انت الناس الاول وهم هيجيبوا بعض. الراجل اللي عمل الدروب بوكس ما كانش بيفكر في الملايين، كان كل همه ان يحل مشكلة مضايقاه ومضايقه غيره. الباقي بقى جه لوحده. انا كل يوم بقى هحكي لك قصه تفيدك، تابعني بقى وما تفرهدنيش يا واد.